كروان الشرق، فايزة أحمد. الاسم الأصلي فايزة أحمد الرواس. اتولدت في مدينة صيدا بلبنان سنة 1934. والدها ووالدتها انفصلوا، والأم اتجوزت من راجل تاني. سافرت على سوريا سنة 47. فايزة قابلت في سوريا عمر النعامي واتجوزته، وده كان أكبر منها ب20 سنة. خلفت بنتها في ريال. ما استمروش مع بعض كتير وما كملوش سنة واتطلقوا، لكن عمر النعامي لما طلقها خد منها بنتها في ريال. وبعدين اتجوزت من ضابط سوري كان اسمه مختار العابد، وخلفت منه بنتها أماني. وبعد فترة بسيطة برضو اتطلقوا، واتجوزت من صباح قباني أخو الشاعر نزار قباني. صلاح قباني وقف جنب فايزة وأنتج لها وشهرها. وبعدها بفترة سنة 56 الإذاعة المصرية بعتت لفايزة دعوة علشان تيجي مصر تدخل لجنة استماع الإذاعة وتعتمد كمطربة. ساعتها طبعا فايزة جت مصر وقابلت الموسيقار محمد الموجي، أعجب جدا بصوتها ولحن لها أغنية أنا قلبي إليك ميال. وبعدين اشتغلت في السينما، مثلت وغنت في فيلم تمر حنة، وغنت أغنيات من أجمل أغانيها يما القمر على الباب، اللي الشيخ كشك طبعا انتقدها فيها، وفي قلب خطبة قال الناس طلعت القمر وفايزة أحمد بتقول إن القمر لسه على الباب. بعد كده غنت أغنية أسمر يسمراني في فيلم الوسادة الخالية. الأغنية دي عملت عداوة كبيرة بينها وبين العندليب عبد الحليم حافظ. العداوة استمرت 15 سنة، لأن فايزة كانت نفسها تمثل في الفيلم ده، وما كانش ينفع طبعا عبد الحليم يجيبها كومبارس، هي قدمت الأغنية فقط. المهم رجعت غنت تاني أغنية ست الحبايب يا حبيبة من تلحين محمد عبد الوهاب. وبعدين عملت فيلم تاني اسمه أنا وبناتي، اللي غنت فيه أغنية تعالالي يابا، وكمان غنت للأخ يا حبيبي يا أخويا، وكمان غنت للعيلة بيت العز يا بيتنا. لذلك سموها مطربة الأسرة. وفي سنة 63 فايزة أحمد قابلت الموسيقار محمد سلطان، وهو كان لسه في بداية حياته، كان ممثل على قده كده صغير. قابلت محمد سلطان في بيت فريد الأطرش. أول ما فايزة شافته أعجبت بيه وقالت له أنت لازم تكون الملحن الخاص بيا أنا. ساعدته ووقفت جنبه علشان الإذاعة المصرية تعتمده كملحن، وفعلا الإذاعة اعتمدته كملحن. وفي سنة 64 فايزة ومحمد سلطان اتجوزوا. وفي وقت من الأوقات الصحافة وقعت بين فايزة وبين وردة الجزائرية، وحصل مشاكل كتير، لأن فايزة كانت بتحب فنها قوي وبتغير عليه، وكانت يعني بتعمل مشاكل بينها وبين المطربين والمطربات بسبب فنها وبسبب حبها لفنها. وجت فايزة تعبت فجأة. الغريبة إن وردة أكتر واحدة زعلت عشان فايزة، وقفت جنبها وكانت بتبكي عشانها. ولما فايزة استعادت صحتها واتحسنت، الاتنين ظهروا في برنامج، في لقاء في برنامج. وردة كانت إنسانة طيبة جدا، قامت جبرت بخاطر فايزة وطبطبت عليها وبستها وحضنتها وقالت لها حقك عليا وما تزعليش مني. الكلام ده كله كان قدام الجمهور طبعا. وبعدين فايزة في وقت من الأوقات اشتد عليها التعب تاني، ما كانتش لسه تعرف هي عندها ايه. كانت دايما خلقها ضيق مش مستحملة. يجي محمد سلطان يكلمها مش مستحملة تتكلم معاه ولا تتكلم مع حد،
قالت له طلقني. بعد إصرار منها محمد سلطان طلقها بعد جواز استمر كان 17 سنة، ومخلفة منه ولادها عمر وطارق. فبعد ما اتطلقت راحت اتجوزت واحد تاني. فايزة حست إن التاني ده، الزوج الأخير ده، بيستغلها ماديا ونفسيا، وبيعاملها معاملة سيئة جدا لأنه كان أصغر منها في السن. اتطلقت منه واشتد عليها المرض. كلمت محمد سلطان، قالت له أنا حاسة إني هموت، وعايزة أموت وأنا في عصمتك، وأموت في بيتك معاك ومع أولادي. فعلا محمد سلطان رجعها وعاشت مع أولادها عمر وطارق لحد ما المرض اشتد عليها. عملت فحوص وتحاليل وعرفت إن عندها سرطان في الثدي. حالتها اتأخرت ودخلت المستشفى، ووصلت لإنها بقت في حالة حرجة، ودخلت العناية المركزة. بعد فترة بسيطة، يعني أيام بسيطة، يوم 21 سبتمبر سنة 81 الساعة 9 صباحا، الإذاعة المصرية والتلفزيون المصري والجرايد المصرية والعربية أعلنت خبر وفاة كروان الشرق فايزة أحمد عن سن 50 سنة، رحمة الله عليها.